صباح الخير، صباح النور، صباح الحب، صباح الياسمين. كي صبحتوا؟ ان شاء الله تكونوا كاع بخير. صحة عيدكم، تعيدوا وتعاودوا، ان شاء الله هذا العام يدخل عليكم بالصحة والهنا. حاجة اللي تمنوها ان شاء الله ربي يوفيها لكم. شوفوني عادة كي نط لبس survêt، هاد ال survêt حانوتي. دوكا غادي نمشي نشوف بناتي واش راهم يديروا معايا. ماهمش راقدين طبعا، ناضوا. انا راني قاعدة ما فايقاش، رقدت retard بزاف، ما رقدتش بكري. يا عمر يا عمر، تقهويتي؟ صحتك ماما. يمورتا إليف عم يتفرجوا. صحة عيدك إليف، صحة عيدك بومبونة، صحة عيدك يا عمر. اليوم تذبحوا الكبش يا عمر. قولي صحة عيدكم، صحة عيدكم، عيد مبارك. اي يرمسنا، بوسيهم. بوسيهم بوسه كبيرة. هذاك الزين ما شاء الله. اليوم نمشيو نذبحوا الكبش. تمشي؟ نمشيو. يا وجدي روحك، هي روحي نمشيو لتوتوت. هاي وجدي روحك ماما، نمشيو لتوتوت. وانتي قولي صحة عيدكم. لا قولي صحة عيدكم، صحة عيدكم. هذه ما عرفتش لها باغية تهوت، اختها مشات غير تبع فيها. سنين سنين هوتك. مايا صحة عيدك. Nasılsın? İyi bayramlar. İyi bayramlar. Sabah erken böyle mi yapıyorsun Maya? Bu mu? Neden böyle yapıyorsun Maya? Bunlar yemeğe koyduğum zaman iş yapmaz. Biz bayram, bugün bayram, bir şey yapma. Gidiyoruz kurban kesmeye. Elif bak izim kaldı ya. Ne yaptın Elif? Elim pis tekin. بناتي راه يوسخوا لها في كل بلاصة. انا كنديروا لها الشيكولايه تغسل فيه مسكينه. Şey bundan da vereyim gel bak. الين صافي يا عمور. بدلت قشها وراها شابه وسميه. ما مشطت شعرها بنتي. جيش تمشطي شعرك؟ ها؟ جيش تمشطي شعرك؟ وري لهم اسم لبستي. بس ما تعرفيش هكا، كلهم هكا. شوفوا شوفوا شوفوا، بوسيهم. اي بنتي كبرت، بنتي كبرت هاد العام، عامها الرابع، عامها الرابع معايا تعيد، عامها الرابع، عامها الرابع. نجريو كبش مع بعض. احنا مازال ما شريناش الكبش، حنا دايما نشريوه نهار التالي. اليوم عاد نمشي نشري، يكون رخيص ويكونوا كاين صوالح شابين، كباش شابين. بصح كي سميوك يا عمر؟ يا عمر يا عمر كي سميوك؟ كي سميوك؟ كي سميوك؟ يا عمر قولي لهم نامون. نامون، تضربني با نامون. بابا كي سميوه؟ بابا لا احمد. احمد. ماما كي سميوها؟ ماما سندس. سندس. اي نتقهوى دوكا ونمشي نوريكم الكباش على الاطراف معايا. بابا هني هني البنات هم فرحانين وميتين بالفرحة على خاطر ماشيين يعيدوا. نيشان واسم احنا ماشيين ماح ماح. المهم اني ماشية غادي نديكم تشوفوا les prix شحال والكباشات على الاتراك. انا نشري واحد غير كما قال لك خريف صغير على حساب بناتي، كما بناتي كاع ما نعيدش على جالهم خاطر الكورونا والغاشي والباطوار يكون مخلط. هي خوفران ان شاء الله نلقى واحد مليح. هني ما قول لهم صحيتكم، صحيتكم. عيدكم. شفتوهم؟ هذا باين باللي واعر. هاي دي الزريبه تاع الترك. صح. قال إليف. شتو ني؟ يا مور شتيهم الكباش؟ إليف إليف شتي الكباش؟ قال Aşkım bir küçük. Bak. Drila bay bay. Bunlar değil. Aynı abi. Aynı. Tabii abi. Hani rahat rahat görüyoruz ki abi. Stres yapmasınlar, şey yapmasınlar. Bak şu küçük bak istiyorsan bunu yapalım. Tamam. Şunu bir çıkarttırsana. أعطيهم ياكلوا يا عمر. زريبة عندك يجيو عندك يا عمر. يا عمر تسقي غير من البعيد وتهرب. يا عمر شكون يلعبوا. ايوا ان شاء الله كما قال لك الله يتقبل الجميع ان شاء الله. صحة عيدكم وصحة عيدنا ولا راه مريض ان شاء الله ربي يشافيه ان شاء الله. كاع اللي ربي اللي راه يتمنى كاش حاجة في قلبه ربي يوفيها له. Hadi gelin bakayım. Gelin. Gel. كما العادة والعوايد اني جيت لبلاصتي كل عام نعيد فيها. محمد خطيتني هاد العام، عام اللي فات الكبده تاعي حرقتها لي. هاد العام ما قديناش نقديو مجبر. كاش العيد معايا هاد العام. شوفوا نوري لكم البلاصة راني فيها، فيها بزاف مغربيات وجزائريين واتراك كاع راهم جايين هنايا يشويو. كاين اللي راه جايب معاه حتى الزليف نتاعه يشويه. دروك راني نشوي في الكبده تاعي. واحد السخانه راها ما تامنوش عقلكم. بس ما كديري هاد تمرميد شي حاجة. شتي صافي تهنينا من الزليب بصح عاد كاين التمرميد تاع الكبده. انا تنبغي تمرميد الماكلة. صحتك. يعطيك الصحة. هادي صحابتي مونيا مغربية، ناس ملاح بزاف بزاف بزاف، نبغيها نموت عليها. انا كنموت عليها. سلك راجلي راه منارفي، راه منارفي وراه منارفي ورزق عليا شحال مخطره على خاطر بزاف الصوالح نسيتهم في الدار. مونيا هي راها طيب لنا، شوات لي الكبده وحرقتها. حنا في الاحمر والدم في الاحمر، وراه عندنا عيد الحب حنايا، ماش عندنا العيد اليوم. عيد الكبده الكبيده، عيد الكبده الكبيده. شتا بصح نصها حرقتها لي. غادي نوري لكم مونيا كيفاش طيب. اما شي تحل قناة في اليوتيوب باغية دير شيوات شميشه صافي حرقتيني. شوفوا شوفوا حرقت ماشي الكبده دابا. والله ما كاينش اللي تحرق قد راجلي. مسكين الجنن. هادي ولا غترجعيها؟ لا ناكلوها، ناكلو كلشي. نيت الناس شوات دروك راها تبحر. لا ما كرهت، انا كنخرج المايو كنزيد. ما كاين لا كورونا هنا لا والو. ما كانش كورونا مونيا. يا عمر شبعتي؟ كليتي اللحم تاع العيد؟ كليتي كبده تاع العيد؟ كدابه. بنينه كبيده. ما كلات والو. دايرة ريزه. هي دارت لي الكيك، بصح قبل ما نصورها هي دارت لنا ال service، جابت لنا زوج تاع الكيكات. شوفوا الكيك تاعها. وحده هذا ما جبتيش انتيا؟ ماشي ديال اختي. ماشي ديالك. ما دياليش، انا جبت لي واحد. انا حساب اني جبتي لي زوج. المهم انا ناكل تاع الدار، انا نبغي تاع الدار، انا déjà نبغي هذه ناكل هذه. حنا كلينا الدليع، بنتي راه تاكل بيديها وبرجليها السلطة. وهذا ما كان الشاي راه عندنا، بصح ما عندناش القهوة. راه كمل معنا العيد منيا، لمينا صوالحنا. الكبده. دروكا حنا كملنا والناس راه معنا باقيين، كاين راهم جايين يتعشاو وكاين اللي راه جاي يشوي فوت العشية هنايا. خوها هنايا. نيشان. ايوا رحنا ماشيين، هذا ما كان. راني وصلت للدار، يامور وإليف راهم دخلوا يدوشوا، دروك ال tour تاعي مش ندخل ندوش. Alors حبوباتي كيما راكم تشوفوا وكما شفتوا الفيديو، رحنا فوتنا نهار مع بعض، كل واحد نقول له صحة عيدكم، كل عام وانت بخير، ويدخل عليكم بالصحة والهنا ان شاء الله. نبغيكم موت عليكم، ان شاء الله ربي يخليكم ليا، وما تنساوش تتابعوا الانستغرام تاعي، انا مش ندير cadeau صغير الناس اللي ما عندهمش. وهذا ما كان، تهلاو في رواحكم و bye bye.